آخر ما شرنا ليه هو التحدث عن إحداثية الجداء المتجه أو تحليلية الجداء المتجه، واللي غادي نطرقوا ليه دابا في الخاصية الموالية. إذا عندنا الفضاء منسوب دائما كما سبق وشرنا إلى أساس متعامد ممنظم مباشر. دونك زدنا ممنظم، الأساس الآن ولا متعامد ممنظم مباشر، واللي كنرمزوا ليه بالرمز ميم ميم ميم. بطبيعة الحال كما كنلاحظوا دائما في الكتب والتمارين. إي جي كا هو الأساس اللي نسبنا ليه الفضاء ديالنا. لتكون إي و في متجهتين من هذا الفضاء، الإحداثيات ديالهم هما إكس إكغيك زد بالنسبة ل أو، و إكس بريم إكغيك بريم زد بريم بالنسبة ل في. الجداء المتجه أو متجه في كيساوي دونك ديترمينون ديال إكس في إي ناقص ديترمينون ديال إكغيك في جي زائد ديترمينون ديال زد في كا. ديترمينون هو المحدد، دونك المحدد ديال إكس، المحدد ديال إكغيك، والمحدد ديال زد. كتبوا بهذا الشكل هذا، اللي بالنسبه للمحدد ديال اكس ما تيكونش فيه اكس، ديال ايكغيك ما تيكونش فيه لي زيكغيك، وديال زد ما تيكونش فيه الاناسي بطبيعه الحال. باش نحسبوا هذا المحدد هذا، مثلا الا عندنا محدد على هذا الشكل هذا ا بي سي دي، مثل هذا الشيء راه سبقت خديتوها مسبقا في السنوات السابقه. كنديروا بحال هذا الرمز هذا ديال هذا الرمز هذا، وكنديروا ا في دي ناقص سي في بي، سي في بي. إذا كنديرو هكا نفس الشكل هنا، وما تنسوش هاد الناقص هنا كاين ناقص بطبيعة الحال انتبهوا ليها. إذا كتساوي إكس إي ناقص إكغيك جي زائد زد في كا المتجهة، بحيث إكس هو هذا الديترمينون، و إكغيك هو هذا، و زد هو هذا. إذا إكس اش غيكون هو إكغيك زد بريم ناقص زد إكغيك بريم، هذا إكس، و إكغيك غيكون هو إكس زد بريم ناقص زد إكس بريم، و زد كبير هو إكس إكغيك بريم ناقص إكغيك فوا إكس بريم. عندنا واحد المثال هنايا، نحسبو أو متجهي في. بطبيعة الحال أفضل طريقة نكتبو هكا في الإحداثيات ديال إي و في، اثنان ناقص ثلاثة واحد، نديرو الشعار أو الرمز ديال الجداء المتجهي، صفر ناقص واحد ثلاثة تساوي، ندير هنا ما غيكونش السطر الأول، غيكون ناقص ثلاثة ناقص واحد واحد ثلاثة. بهذا الشكل هذا ما غنضمن أنني ما غاديش نخطأ. دونك هنا بالنسبة للجي ما غيكونش السطر الثاني، نكتب اثنان واحد، هنا غيكون صفر وثلاثة، نضربوه في الجي ونديرو زائد كا، ونحيدو السطر الثالث، غنكتبو هنا اثنان صفر ناقص ثلاثة ناقص واحد تساوي عملية دائرية. ناقص ثلاثة نضرب في ثلاثة هي ناقص تسعة، دونك نكتب هادشي كامل، ناقص واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد في إي، ناقص جوج في ثلاثة ستة ناقص صفر جي زائد اثنان في ناقص واحد هي ناقص اثنان ناقص صفر أو زائد صفر فوا كا، ناقص تسعة زائد واحد هي ناقص ثمانية إي ناقص ستة جي ناقص اثنان كا. نديرو واحد الإضافة اللي نحسبو في متجهي أو، ونشوفو واش غتعطينا نفس النتيجة أو لا. صفر ناقص واحد ثلاثة متجهي اثنان ناقص ثلاثة واحد كتساوي ناقص واحد ثلاثة ناقص ثلاثة واحد في ناقص صفر اثنان ثلاثة واحد مضروب في الجي زائد صفر اثنان ناقص واحد ناقص ثلاثة نضربوها في كا. إذا غتساوي دونك هنا ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد زائد تسعة هي ثمانية، ناقص مع ناقص فيه زائد. من هنا غيبان لك أنو بطبيعة الحال كاين اختلاف. ناقص صفر في واحد صفر، ناقص ثلاثة في جوج هي ناقص ستة، مع الناقص هي زائد ستة جي زائد ناقص ثلاثة في صفر صفر، ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج، مع داك الناقص اللي كاين هي زائد اثنان كا. دونك لاحظت أن ثمانية زائد ستة زائد جوج هنا ناقص ثمانية ناقص ستة ناقص جوج، دونك كتساوي ناقص إي متجهي
في. ننتقلوا لبعض التطبيقات ديال الجداء المتجهي. بطبيعة الحال الجداء المتجهي درسناه باش نطبقوه في بعض الاشياء، من بينها لاحظوا اولا نقولوا مساحه المثلث. ملي تكون عندنا ا بي سي مثلث، المساحه ديال هذا المثلث ا بي سي فهي كتكتب على الشكل التالي: اس كتساوي 1 على 2 المنظم ديال ا بي متجهي ا سي. نقدروا ناخذ مثلا اي نقط من طبيعه الحال، ماشي ا بي بالضروره ا بي ا سي، نقدروا ناخذوا بي ا بي سي انتبهوا ايضا 1 على 2. دونك هادو غيعطونا نفس الجواب. ايضا مساحه متوازي الاضلاع، بطبيعه الحال كنعرفوا ان مساحه متوازي الاضلاع هي ضعف مساحه احد المثلثين اللي كيشكلوه. دونك ا بي سي دي متوازي الاضلاع، المساحه ديال ا بي سي دي هي اس كتساوي لنا الجداء او المنظم ديال الجداء المتجهي ا بي متجهي ا سي. ايضا بالنسبه للمربع، فمساحه المربع ا بي سي دي هي بطبيعه الحال ا بي متجهي ا دي. عندنا ايضا نقدروا نحصلوا من خلال استخدام الحساب المتجهي على معادله مستوى. اذا اعتبرنا ا و بي و سي ثلاث نقط غير مستقيميه من الفضاء، وام نقطه كما كانت من الفضاء، فام غتكون كتمثل هذا المستوى اللي هو ا بي سي في حاله اذا كان ام سلمي ا بي متجهي ا سي تساوي صفر. كيف ذلك؟ لان هذا الجداء المتجه هذا هو عباره عن متجهه اللي سميناها مثلا يو، غتكون منظميه على هذا المستوى هذا، وبالتالي الجداء المتجه السلمي ديالها مع اي متجهه من هذا المستوى هذا غتكون كتساوي صفر. هذه الطريقه باش نحصلوا على المعادله ديال هذا المستوى اللي اعتبرنا ان ام احداث ديال اكس ايكغيك زد. بطبيعه الحال ا و بي و سي نقاط عندنا الاحداثيات ديالهم ديجا. ايضا باش نحسبوا مسافه نقطه عن مستقيم، فهذه هي العلاقه اللي غنستعملوا. بطبيعه الحال اعتبرنا ام نقطه من الفضاء والدي المستقيم المار من النقطه ا والموجه بمتجهه اي، فهذه العلاقه اللي غتعطينا المسافه ديال هذه النقطه ام على المستقيم دي اللي يمر من او وموجه بمتجهه اي. دونك المنظم ديال ا ام متجهي اي على المنظم ديال المتجهه الموجهه لهذا المستقيم. طبعا استخدام اخر للحساب المتجهي هو في تقاطع مستويين او تحديد تقاطع مستويين. اذا كان عندنا واحد بي مستوى، الا كان بي عندنا مستوى وان متجهه منظميه عليه، و بي بريم مستوى اخر وان بريم متجهه منظميه على هذا بي بريم، فاذا كان قدرنا نثبتوا بالطرق بطبيعه الحال اللي سبق درسناها ان بي و بي بريم يتقاطعان في مستقيم معين، فان المستقيم اللي هو مستقيم ديال التقاطع ديالهم غيكون بطبيعه الحال موجه بالمتجهه اللي هي ان متجهي ام بريم. نشوفوا واحد المثال ديال هادشي اللي شفنا دابا. دونك نعتبر نقاط ا و بي و سي و دي، قال لك احسب مساحه المثلث ا بي سي. بطبيعه الحال مساحه المثلث ا بي سي قلنا هي 1 على 2 ا بي متجهي ا سي المنظم ديالها. اذا خصنا نحسب المنظم ديال، خصنا نحسب اولا هذا الجداء المتجهي ا بي ا سي اش تيساوي لنا. اذا كنديروا الاحداثيات ديال ا بي، دونك واحد ناقص واحد هي 2، 2 ناقص واحد واحد ناقص صفر هي واحد متجهي ا سي. دونك ناقص واحد ناقص واحد هي صفر، صفر ناقص واحد ناقص واحد ناقص صفر هي واحد تساوي واحد ناقص واحد في اي ناقص 2 صفر واحد في جي زائد ك 2 صفر واحد ناقص واحد في ك. إذن واحد في واحد ناقص واحد هي زائد واحد، إذن 2 إي ناقص 2 في واحد هي 2 جي ناقص هذه صفر، 2 في ناقص واحد هي ناقص 2 ناقص 2 ك. ومنه اس هي 1 على 2 المنظم ديال هاد الشي اللي هو كيساوي جذر المربع ديال هاد الفصول المربع 2 أس 2 هي 4 ناقص 2 أس 2 هي أيضا 4 ناقص 2 أس 2 هي أيضا 4 تساوي 1 على 2 جذر المربع 4 في 3 هي 12. ونديرو هي 4 في 3 نخليو 4 في 3 باش نخرجو 4 خارج الجذر وتولي هي 2 على 2 هي 1. دونك هي جذر مربع 3.
السؤال الثاني: نطلب ونحد معادلة ديكارتية للمستوى بي سي دي. بطبيعة الحال بي سي دي خصنا نشوفو الجزء المتجه عفوا بي سي مثلا بي دي اللي هو غيعطينا متجهة اللي هي منظمية على هاد المستوى هذا. إذا نشوفو بي سي عطينا بس ناقص واحد ناقص ناقص واحد هي ناقص اثنان، صفر ناقص اثنان أيضا ناقص اثنان، واحد ناقص واحد صفر، متجهي دونك بي دي. واحد ناقص اثنان ناقص واحد، اثنان ناقص ناقص واحد هي ثلاثة، واحد ناقص واحد صفر يساوي. إذا ناقص اثنان ثلاثة صفر صفر هذه غتمشي هي صفر، جي أيضا غتمشي ناقص اثنان ناقص واحد عندنا صفر صفر هنا، زائد بالنسبة لك ناقص اثنان ناقص واحد ناقص اثنان ثلاثة كا، دونك دابا تمشي صفر صفر بقات هادي. ثلاثة في ناقص اثنان هي ناقص ستة، ناقص في ناقص هي زائد، دونك اثنان مع ديك الناقص كتكون في الفرق هي ناقص اثنان، ناقص اثنان هي ناقص ثمانية كا. إذا حسبنا بي سي فوا عفوا بي سي متجهي بي دي، نعتبرو ام هذه ديال اكس إيكغيك زائد نقطة أو نقطة فعلا من مستوى بي سي دي، يعني أن مثلا بي ام سلمي بي سي متجهي بي دي تساوي صفر. عندنا بي ام بالشكل هذا، نكتبو الإحداثيات ديال بي ام تكون هي اكس إيكغيك زد ناقص الإحداثيات ديال بي إما واحد جوج واحد ناقص واحد ناقص جوج ناقص واحد. بطبيعة الحال إكس ناقص إيكغيك غنضربوها في صفر لأن الإحداثيات ديال بي سي متجه بي دي هما صفر، صفر ناقص تمنية صفر صفر ناقص تمنية. إذا إكس ناقص واحد في صفر زائد إيكغيك ناقص واحد في صفر زائد زد ناقص واحد في ناقص تمنية، إذا ناقص تمنية في زائد ناقص واحد تساوي صفر، يكافئ أن ناقص تمنية زائد ناقص مع الناقص هي زائد تمنية تساوي صفر، أي أن تمنية زائد وناقص تمنية تساوي صفر. دونك نختزلو بتمنية تبقى زائد ناقص واحد تساوي صفر. إذا المستوى بي سي دي معرف بالمعادلة زائد ناقص واحد يساوي صفر. قلنا السؤال الثالث: دونك المسافة ديال النقطة من النقطة أ المستوى بي سي دي. بطبيعة الحال هاد المسافة كتساوي المنظم ديال بطبيعة الحال النقطة أ ونقطة تمر أو يمر منها المستوى بي سي دي، مثلا النقطة بي متجهة موجهة للمستوى بي سي دي، المتجهة الموجهة للمستوى بي سي دي بطبيعة الحال هي متجهة مثلا بي سي، فهي تنتمي ليه، إذن ضمن المستوى هذا هي موجهة له على المنظم ديال بي سي نيت. بطبيعة الحال خصنا نشوفو الإحداثيات ديال بي سي ديجا خدمناهم هما هادو. إذا غنحسبو أ بي في بي سي ونحسبو المنظم ديال بي سي ونشوفو. أ بي سلمي بي سي كتساوي الإحداثيات ديال أ بي هما اثنان واحد واحد سلمي الإحداثيات ديال بي سي هما هادو ناقص اثنان ناقص اثنان صفر تساوي اثنان في ناقص اثنان هي ناقص أربعة زائد واحد في ناقص اثنان
هي ناقص 2 تتساوي ناقص 6. ومنه منضم AB BC كيساوي 6. أيضا عندنا المنظم ديال المتجهة BC بطبيعة الحال هادي هي الإحداثيات ديالها. ناقص 2 ناقص 2 صفر، ناقص 2 مربع هي 4، زائد ناقص 2 مربع هي أيضا 4، زائد صفر هي الجذر المربع ديال 4 في 2. دونك 4 غتخرج تحت خارج الجذر تبقى هي 2 جذر مربع 2. دونك انتهت الصفحة. ومنه دي ديال A مستوى مسافة النقطة A يعني المستوى بي سي دي هي 6 على 2 جذر مربع 2، خصها تجاوب 2 هي 3 جذر 2 على 2. انتهينا من آخر شيء في الدرس بحمد الله تعالى. نتمنى أنكم تكونوا استفدتم معنا من بداية السنة إلى نهاية السنة. نتمنى الأجيال المتلاحقة يستفدوا من هذه الدروس إن شاء الله، تكون صدقة جارية لي ولوالدي ولجميع المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.